وننسى أمر السحبة ونتصرف كأنه لم يحدث شيء. أوكي، اتفقنا. السلام عليكم إخوتي. مين؟ إن كنت لا تريد إخبارهم سوف أخبرهم أنا. يا رفاق، وراء سحبة هذا اللاعب ليس لديه ما يقوم به أو الدراسة. هذا اللاعب مدمن على النوم. ها هو نام مجددا، لا أصدق إنه حقا فعلها. أنا أنسحب، خلاص تجوز حتى تبلغ. جديا يا رفاق، أنا أعتذر المرة لكن أعدكم أنها لن تتكرر وسوف أحاول أن تكون الأخيرة. لكن يمكنكم نشر مقاطعي لأتحفز وأعود من جديد. لكن الشيء الأهم أنني عدت اليوم، واليوم سوف نتحدث عن وقت المغامرة. كم من شخصية غامضة في وقت المغامرة لا أعلم، لكن هناك العديد من الشخصيات الغامضة والمرعبة. لكن تبقى الشخصية المطروحة دائما هو الليتش، ملك البحيرة. لأي أسباب من الأسباب هو ملقب بالعجلة الدائمة، وهو مستوحى من النيزك الأخضر الذي ضرب الأرض وقد تسبب بحرب قد فقدت جزءا من كوكب الأرض. وهو معروف من تلامذة غولب. وأول ظهور له كان في مورتان فولي، حيث رأيناه تحرر من سجنه ليصبح عدو فين، على الرغم من أن بيلي من سجنه في شجرة الحلوى. وقد قام بالمرور بشخصيات عدة بمجرد لمسهم المادة الخضراء. وعندما يستخدم الإيكايد ليستطيع التنقل عبر الشخصيات، مما يجعله يعيش للأبد. مرة نراه على الحلزون، ومرة يتنقل عبر جسد بيلي، ومرة سيطر على جسد فين، ومرة تنقل عبر جسد سويت بي. ونتذكر أيضا أن جيك تحول إلى الليتش عندما لامس المادة الخضراء في بعد المزرعة. والآن عرفتم ما أود إخباركم به، أنه عجلة دائمة لا يموت. لكن لحد الآن، حتى الآن، من هو جسده الأول الذي مسجون في شجرة الحلوى؟ وعندما قام بالسيطرة على الحلزون ليتضح أنه تنقل عبره. لكن كيف جاء الليتش إلى عالم وقت المغامرة؟ وحسب كلامه أنه أحد تلامذة غولب، والعجلة الدائمة يشير أنه لا يموت. المهم، الليتش هو من المذنبات التي تسقط كل 1000 سنة، وقد تبين ذلك في حلقة إيفرغرين، مما تسببت إلى انقراض الديناصورات. واستمر ذلك المادة الخضراء لكل من يلمسها يتحول إلى الليتش طول قرون عدة، حتى أن استدعوا منها قنبلة نووية فجرت الأرض. بعدها ظهر الليتش لأول مرة. المفروض أن هناك شخصا لمس تلك المادة ليتحول إلى الليتش. الآن في بعد المزرعة يتضح أن جيك غرق في المادة إلى أن تحول إلى الليتش، وأصبح الليتش. هناك صورة ل3 أشخاص يطلعون على الإنكاريدين، وهناك شخص كان حاملا الكتاب. هذا ليس المهم. المهم إذ ركزنا في الظل خاصتهم، سوف تجدون وراء ظل سايمون ظله، وهو ملك الجليد. وهذا الشخص ظله على شكل هانسن أبدير. وهذا الشخص الذي شعره أشقر يتبين أن شكله على شكل الليتش. والآن وجدنا الإجابة الأخيرا. هناك صورة لهذا الشخص وهو يدرس المادة الخضراء قبل الحرب، ومن البديهي أنه عرف مكان سقوط القنبلة، وأخبر سايمون أن يقف لتصديها. لكن ربما بعد انفجار القنبلة الفطر تبين أن هذا الشخص بقي في مختبره ولمس تلك المادة وتحول إلى الليتش. إذن غولب من أغمض الشخصيات المتواجدة في كرتون وقت المغامرة، والذي يعتبر إلها في وقت المغامرة. أنا لا أقصد الإيساء على أي حال. غولب يعيش في بعده الخاص، وهو خارج أي بعد آخر. والسؤال هو، من أين أتى غولب؟ قال ليتشو ذات مرة: There was nothing, and before there was nothing, there were monsters. يظنون أن غولب كان قبل هؤلاء الوحوش، قبل لا شيء. لكن من أحد الوحوش هنا أورغالور. وبالنسبة لطاقة هذا الوحش، أصلا أن غولب كان من هؤلاء، لأن طاقة غولب لا تقارن بوحوش من هنا. على سبيل المثال، عندما قام باختطاف زوجة رجل السحر مارجلز، مما جعل ماجيك مان يبحث عنها في كل الأبعاد. مع ذلك لم يجدها. ينتهي به المطاف ذاهبا إلى بريزمو محقق الأمنيات، إلا أن بريزمو لم يستطع إيجادها، وقال أن هذا
وهذا لم يحدث من قبل. ومن هذه النقطة سوف تعرفون أن قوة غولب لا يعرفها سوى غولب، وأيضا كل ساحر يجن تزداد قوة غولب. ولهذا اختطف مارك يجن جنون رجل السحر، ويعتبر غولب أقوى شخصية في وقت المغامرة. ذات مرة ذهب فين إلى بعد الوسائد وعاش هناك حتى أصبح عجوز. ولم كان في فراش الموت ظهر غولب بشكل مرعب يشعرك بالقشعريرة، وهذا كان أول ظهور له. كان يريد أن يرجع فين لبعده الأصلي، استمر كونه بطل القصة، وهذا جعله لا يموت. وأحاديث على التوازن، غولب قام بإنشاء التوازن بين العالم، إرسال ليتش ليكون ممثل الشر وفين ممثل الخير. وكما اتضح في حلقته الأخير أنه أرسل وحوشا لتحارب الأخيار. غولب إنما يريد هو جعل التوازن في حدوده، كما يملك تلاميذة وهو أستاذهم على حسب ما قاله ليتش. وحتى الآن أظن أن التلميذ الآخر لغولب غير ليتش هو فين. The last scholar of gold. I am your doom. هو بريزمو. أولا نبدأ بحلقة ويكين أب. ذهب فين وجيك إلى بريزمو ليفتح له بوابة ليذهبوا إلى القلعة ليرى فين والده مارتن. حذرهم بريزمو للذهاب إلى هناك، وعندما ذهب أخبرهم بريزمو بأن يحضروا له عجوز النائم هناك. باختصار عندما أحضروه أخبرهم بأن ذلك العجوز النائم هو أنا، والآن عرفنا أن بريزمو هو مجرد حلم من عجوز نائم. وقال لهم: إذ استيقظت سوف أختفي 1000 سنة. وكان ليتش وراءهم وكانوا يظنونه أنه مجمد، لكن فجأة اتجه إلى العجوز وحوله إلى رماد. بعدها اختفى بريزمو واغتقل ليتش إلى بعد الوحوش. والآن عرفنا حقيقة بريزمو. لنكمل في حلقة ازدد بهويو. يقوم الأخوان على آخر قطعة مخلل من عند بريزمو حتى إن أكلها جيك. بعدها ذهب إلى النوم. بعدها بدأ بحلم بسلسلة من أحلام بريزمو حتى وجد سريرا مريحا من ينام عليه. يعود بريزمو إلى قيد الحياة. يلحق فين جيك إلى ذكرياته ويقوم بإيقاظه من النوم. بعدها يعود الوقت من الحدث، وفي النهاية عاد بريزمو